السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غنشوفو اللوجيسيال ديال جيستيون ديال الكابيني. لا بروميير دي شوز غادي ديرو واحد لوغين و باس باش كتقدر تدخل لابليكاسيون. ابخي كدير اوكي. ماتنون الى اونطري كما كتشوفو معايا الانترفاس هي هادي. اول حاجه لو باسيون كندخل لو نون، لو برينون، لو سكس، لو تيليفون، سي ان اس اس، ايميل، لادريس، لو ستاتيو. ستاتيو ça veut dire هداك السيد اللي غادي ندخلوه واش جا اترافيغ ان تليفون ولا باغ ويب ولا باغ لوكال، اذا جا عندنا ديريكتومون ولا تتصل ولا شافنا في لو ويب. ابري لو تيب اللي غيكون عندنا واش اكسيدون دو طرافاي ولا باسيون نورمال. ابري كاينه اسيرونس و دات داكسيدون، وكاينه دات نيسونس و بروفيسيون و رومارك. كاينه سيتوياسيون فاميليار ونا ليماج. بيان سور كاين لي زانفورماسيون ديال لو دكتور اللي غادي يشوف ليه اللي غادي يكون معاه، اللي غادي يدير معاه السويفي ديال كلشي. اوكي. هنا اون فوا كنديرو اجوتي، هنا عندنا اون ليست دي رولونت كتبين لينا توت لي بيرسون اللي اجوتين عندنا في لاباز. نقدر مثلا نجي لهنا نقلب على اي مثلا اي سميه اللي كاينه، الا كانت ما كانتش كتكون ديجا داخله في عندنا في لاباز. كتشو rechercher par le nom, par le prénom, par l'email, CN و date d'entrée. هنا عندك مثلا هاد ديونس اون فوا تكليك عليه دو فوا هنايا كيعطيك كاع لي زانفورماسيون ديالو. نشوف شي واحد ديجا يكون عندنا عامر، هذا عنده عامر هاد لي زانفورماسيون. هنا كما كتشوفوا كندير واحد البتيت ريشيرش، نقدروا ناخذوا شي كيلك ان باسيون كاين ديجا لي زانفورماسيون رومبلي. اون فوا كتكليكي هنا دو فوا كتلقى هنايا لي زانفورماسيون كاملين واجدين. ابخي هنا عندك ان ايماج، الا كانت هي هذيك ما كانتش ماشي مشكل. بغيتي دير باركورير تقدر تجيب هذيك ليماج تعطيها على ديك لا بيرسون، يا با بروبليم. كتقلب عليها في البيرو في المكان كتعطي لي زانفورماسيون. اذا كاع هاد الصفحه هادي il va concerner la personne اللي جا عندنا. وهنا لو دوكيمون داك السيد اللي كيجيب مع ان دوكيمون بيان سور كيكون مثلا لو سكانير، لي ميديكامون اللي كيدير اكسيتيرا اكسيتيرا. كنديرو با لا بروميير دي شوز كنختارو هذاك لا بيرسون اون فا سيليكسيوني كون il va être sélectionné ici. نديرو باركورير ونقولوا ليه مثلا باغ اكزومبل حتى السيد غيكون عنده مثلا الدوكيمون، نديرو اجوتي. ابري هو كيتاجوت عند ديك لا بيرسون. الا بغينا نكونسلتيو هذاك لو دوكيمون جو بو لا كونسلتي، كليك عليه دو فوا il va me donner les informations. c'est bon. ok. هادي لا بروميير بارتي كتدخل لي زانفورماسيون ديال الكليون. هنا كتحدد معاه شحال عنده من سيونس. لا سيونس كتقول ليه نومبر سيونس، لو بري ديال لا سيونس و التريتمون اللي كيكون عنده. بيان سور هذا ديال الكينيزيولوجي، حجامه، مونسيسمون، اندوشوك، osteopathie, kinésithérapie. Bien sûr, le logiciel est adapté على حساب ان كابيني دو كينيزيولوجي. نقدروا مثلا نحيدو هاد لي زانفورماسيون نديرو على حساب الكابيني اللي عندك لا بيرسون اللي غيبغي يخدم به. ابري اون كوا كدير السيونس ديالك، كدير هنا لي تريتمون. هنا كتختار لا سيونس وكتقول في هاد لا سيونس هادي غندير لها لا تريتمون سويفون. نعطي لا دات و ديسكريبسيون شكون هو لا بيرسون اللي غادي يخدم معاه. بيان سور ان كابيني راه كيكون فيها بليزيور بيرسون كيخدموا في هذيك لا كابيني. هنا لو ريغلومون، السويفي ديال لو ريغلومون كما كتشوفوا السويفي ديالو كيكون كتختار لا ندخل ان سيونس باغ اكزومبل. احسن عندها ان سيونس سي سيونس. Le prix de la séance de 100 dirhams par exemple. Le prix va être calculé automatique. On a
شنو غندير معها bien sûr 0J. Après je vais faire avec succès. C'est bon, on va chercher le traitement. غادي choisir هادي. Après je vais donner des traitements. Qu'est-ce que je vais faire avec ce personnage? Après je vais faire ajouter. Et la première séance. من هادوك les 6 درنا مع première séance, la deuxième séance, la troisième, etc., etc. Après le règlement, je vais chercher la séance, les festas. Après, je vais faire, moi je pars carte bancaire ou la espèce, ou la chèque ou la prise en charge. Prise en charge, زعما شكون هو اللي دار ليه البريز اون شارج. مثلا سهام التأمين، وهنا كنديرو البورسونتاج 10%. مثلا patient va faire 10%. Après la partie assurance 90%. Après je vais entrer la date, le pays, description. Une date, on va faire une date le 14 11 2021. Après le montant payé, c'est on va faire 1000 dirhams par exemple. La description, je fais une description et après je vais faire ajouter. Ok, là كما كتشوفوا voilà le montant et le total payé et le reste. Ok, هنا غادي تجي le rendez-vous. Les rendez-vous كنجي كنكليكي je vais choisir la personne. Après je vais vous donner une date de rendez-vous le 14 11 2021. Après on a la telle heure le 18 30. Après une petite description et après je vais choisir l'état en cours bien sûr. Et après je vais choisir ajouter. Vous voulez vraiment ajouter cette personne? Oui. Ajoute aller. Maintenant on peut ajouter les rendez-vous. Après je peux faire une chose. كنقدر نشوف هنا calendrier. Clique à la calendrier. Elle va me donner la situation ديال le rendez-vous اللي عندي كلهم. Bien sûr je peux le choisir ici par la juillet. Après je vais sélectionner toutes ces choses là. Là tu as le 30 كما كتشوفوا هنا. كتشوفوا هنايا راه هما لي جور اللي ديجا عندنا مسيليكسيوني. فيهم كتزال غير لا دات اي ابري هو كيعطيك لا دات. هنا تقدر من هنا تاجوتي ان نوفو رونديفو بيان سور. هذيك اللي اختارينا حنايا درنا دابا احسان. نقدروا نشوفوها نكليكيو فالو غوماركي. نقدروا من هنا نموديفيوها الا بغينا ولا نموديفيوها par glissement. Je peux le faire changer par glissement. Après نقدر نحطها في اي بلاصه انا بغيت. كانت في لو 14 كما كنتو كتشوفوا رجعت في لو 13. اوكي نقدر من هنا كما قلت لكم نجي je vais choisir cliquer. après ندير هنا احسان. من هنا نقدر ندخل عاوتاني un nouveau rendez-vous. On crée entrée. une fois كندير entrée كتعطيني هاد لافير كيقول لي واش هاد لا بيرسون اللي دخلته في هاد الكالندري واش سي ان نوفو باسيون لا ان باساجي. فدير نقدر ندخل في هاد الكالندري ماشي غير لي باسيون اي رونديفو كيكون عندي في الكابين ديالي ولا شي حاجه بيرسون ديالي. وهنا كنشوف باسيون اكزيستون اللي كان ديجا كاين نقلبوا عليه حيت ديجا كاين هذيك لا بيرسون.
Voilà, donc cliquez les deux fois, dire ajouter. Il va me sortir des rendez-vous ajoutés avec succès. Ok. Après que ça c'est bon, on a ajouté la personne. Il n'y a pas de problème. Je peux faire l'actualisation. Ici نقدر نشوف الحالة ديال الناس اللي عندي. هي إحسان. Il a deux rendez-vous bien sûr. كان عندنا le premier اللي أجوتينا rendez-vous من هنا. ودابا أجوتينا à travers une calendrier. Ok. On va faire terminer. اوكي هنايا عندني لو دوسيي باسيون. نقدر نشوف هداك لو باسيون ديالي كاع داكشي اللي درت معاه. نقلبو على إحسان. باردوني موا. نو إحسان. كليكي عليه دو فوا. une fois كليكي عليه دو فوا غادي يعطيني. اوكي فوالا إحسان لي زانفورماسيون ديالها اي تو. bien sûr كيكون عندك لي زيماج لي سيونس لي رونديفو اكسيتيرا اكسيتيرا. faire une actualisation. Donc on va choisir une autre personne. Ok. On a les messages. On peut faire là نقدروا نختاروا la liste des rendez-vous qu'on a. Par exemple, le 1 tel le 14, on va faire afficher. Il y en a qui les rendez-vous اللي عندك من le 1 tel le 14. Et puis on peut faire un sujet مثلا هنا نقدر نكتب rendez-vous rendez-vous ونكتب l'email ديال le docteur bien sûr. et après كندير envoyer et je reçois un email بهاد les informations que j'ai. من هنا نقدر نعرف les rendez-vous اللي عندي. وبيان سور نقدر ندير واحد الحاجه تكون هادشي اوتوماتيك. وهنا ماشي غندير لي رونديفو، نقدر نكتب اي حاجه ونصيفطها لاي بيرسون انا بغيت، ماشي غير لو docteur. Après je vais faire envoyer. Ok, le message était passé par succès. نشوفوا هنا واش الميساج اللي توصلنا. حلو هنا venir ici gmail.com. فوالا الايميل اللي درنا ها هو وصلنا avec succès. voilà les informations كامل. بالنسبه لي زانفورماسيون نقدروا مثلا نصيفطوا دي زانفورماسيون في الواتساب. واتساب بيان سور. هنا لي دوكيمون لو دوكيمون ديالنا مثلا كل بيرسون جاب دي دوكيمون ديالو نقدر نشوفو نعرف البري ديال السيونس. مثلا درت انا احسان كليكي دو فوا ها هي احسان. نقدر نشوف لا سيونس ديالها شحال دارت. ابخي نقدر نكليكي هنا نشوف احسان شحال عندها اكسيتيرا. هنا لي زومبلوي كما قلنا شكون هما الناس اللي غادي يخدموا مع ديك لا بيرسون. اون 3 بيرسون. هنا لا كالندريي اللي شفناها. هنا عندنا ليطا. هنا عندنا كيقول لك عندك مثلا 21 بيرسون اللي عندك 9 رونديفو في التوتال. سي اون كليك هنايا هنا غادي يعطيني لي 9 لي رونديفو. aujourd'hui on a aucun rendez-vous. الا كان عندنا aujourd'hui راه كيكون عندك هنا تريزوري كتقدر تشوف فيه
l'état ديال البيمون، شكون هو اللي خلص شكون هو ما يخلص اكسيتيرا، شحال كيتسال وشحال ما كيتسالش. وهنا السويف ديال الريغلومون بيان سور، on peut voir les suivis شحال كيتسال وشحال ما كيتسالش. اوكي هذا هو le en résumé le logiciel qu'est-ce qu'il fait. وما تنساوش ان هذا اللوجيسيال il est modifiable على حساب la personne اللي غادي utiliser. Merci. شكرا.